الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يرجى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما طلب العارفين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي القول لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. وما يعلم الجهر والسر إلا هو، ومن يملك السمع والأبصار إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. واعلموا أن الدنيا دائمة ولذاتها فانية وطاعتها باقية وآخرها موت. إخواني، بدن ضعيف ضعيف، وسفر طويل، وذات قليل، وبحر عميق عميق، وصراط دقيق، وميزان عديل، والقيامة قريب، والحاكم رب جليل، والمنادي جبريل. ويقول الجنة وعدي، ويقول النار عهدي، ويقول الكعبة زواري، ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول نوح نبي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول رسولنا ونبينا وشفيعنا وهادينا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي. ويقول جليل الجبار جل جلاله عم نواله حبيبي يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصحابة بالتحقيق، خليفة النبي الأول بلا فصل، إمامنا بالحق سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصدق والصواب والعادل بالكتاب الخليفة الثاني إمامنا بالحق سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياء ونادي القرآن الشهيد المغروم حين قراءة القرآن الخليفة الثالث إمامنا بالحق سيدنا عثمان بن عفان بن نورين رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى أسد الله الغالب الخليفة الرابع إمامنا بالحق سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زينب ورقية وأم كلثوم وسيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهم، وعلى بيته المطهرة خصوصا على عائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهم والباقين من العشرة المبشرة، وعلى أمير الحق والإيقان أمير المؤمنين معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما، وعلى كل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، ومن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. تعادلوا عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Tapi jangan menjadi seorang ada bicara, aku dari bicara aku itu. Tentu dengan beramal kerja baru dia jadi aku di beramal asal beramal bagi ini kita ada pada Tuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يؤمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.